الأخيرة قضية الذي أشار لها أخونا الفاضل، وهو قضية أي مذهب من المذاهب الأربعة ينتسب له طالب العلم. نقول من قال إنه يجب الانتساب لمذهب أبي حنيفة أو مالك أو الشافعي أو أحمد دون ما عداه، وأن الصواب في أحد الأربعة دون ما عداها، فهو على ضلال عظيم. فقد ذكر ابن مفلح في الفروع أن من قال هذا يؤدب. الصواب في قال الله قال رسوله. طيب، إذن المذاهب الأربعة ما هي؟ المذاهب الأربعة هي وسيلة للوصول للحق، لمعرفة الحق، فقد يكون الصواب في أحدها دون ما عداها، لكنه لا يخرج عن الأربعة أبدا. قاله الشيخ تقي الدين ابن تيمية، وقاله ابن رجب، وقاله ابن حجر الهيثمي، وكثيرون قالوا هذا الكلام. الأحكام في الغالب لا تخرج عن أربعة، فيكون مثابة الإجماع عليها، لأن خلاف السلف كله دخل فيها. طيب، وأنا أقول أربعة المذاهب ولا أقول أربعة الأئمة، فرق بين المذاهب والأئمة وتكلمنا عنها قبل. ما الذي تختاره؟ تختار الذي عليه أهل بلدك فقط. ما الذي عليه أهل بلدك؟ خذه وتعلم به، ثم بعد ذلك إذا تمكنت من الدليل فحينئذ تجتهد. ولذا فإن فقهاءنا يقولون من كان مجتهدا بالدليل فإنه يحرم عليه أن يقلد، يحرم التقليد على المجتهد. لكن متى تكون مجتهدا؟ ليس طالب الجامعة مجتهد، هذا مسكين يأتي بغرائب الفتاوى، بغرائب المسائل. المجتهد الذي بدأ وعرف الفقه وقرأه من الطهارة إلى الإقرار وضبطه وفهمه، ثم عرف الخلافة والأدلة فيها، ثم بعد ذلك استطاع النظر. إذن لا تتسور الجدار فتصل لمرحلة الأكابر وأنت لم تبدأ بمرحلة الأولى قبلها. إذن الطريقة أن الإنسان ينظر ما هو المذهب السائد في بلده فيتعلم به، ثم بعد ذلك يوفقه الله عز وجل إن وفق الله له صفاء ذهنه وحسن فهمه وطول عمره واستطاع النظر في الأدلة، فحينئذ ينطلق. وأما أن يبتدئ ابتداء فيقول أجتهد في كل مسألة أقولها وأنا في بيت الله الحرام، هو كاذب. لا يمكن ذلك. الشخص ابتداء يكون مجتهدا في كل مسألة، لا يمكن على مر التاريخ أبدا، لا يمكن. فهو إما أن تقلد شخصا وإما أن تقلد مدرسة. إذن المذاهب الأربعة المقصود منها التفقه والتعلم فقط. وأما التعصب فهو مذموم. فرق بين التعصب وبين التفقه. التقليد مجمع على العمل به، إلا لمن وجد الآلة فإنه يجتهد، وقليل من تجد عنده الآلة الاجتهاد.